OK، السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس وعلى خير. اليوم فيديو مع فؤاد او شوية عيان، هو كان رايح بعد ما راحش على خاطر راهي مغلوقه الطريق. oui. تما يا تريح لهنا يا السركاله يا نقعد هنا، نقعد آه هنا والله. خير. وجا سوا سوا على خاطر علاش درت انا وياه فيديو على واحد الاكسسوار تاع ال gimbal، شغل خاتم ring تقدر تركب له les accessoires كيما الشاشة، follow focus، microphone، ركب واش حبيت. وشنو عنده غاية واحدة اخرى هي انه عندك زوج قبضات يزيد يسهل لك شغل شوية الخدمة. الخدمة. وهذه تريح subjectif، خاطر كاين يقول لي لا لا انا تماك اللي تصعب لي الخدمة، وكاين يقول لك نحب نشد بيد وحده ال gimbal. donc ça dépend. تما كل واحد كيفاش. كل واحد كيفاش يخدم. المرة اللي فاتت حكينا على ال ring، قلنا فيه عفسه وحده عيانه هي يولي كلش ثقيل. oui. كي دير له الشاشة وكذا منا يولي ثقيل. يولي هو قاعد. وفي عفسه كانت شوية صامته، ما تقدرش تتحكم في الكاميرا ولا في ال rack باش تبدا تخدم. لازم تحطه في الارض، دير هذيك ال rack عبز rack تاع كاميرا باش تبدا تخدم به، دير ال focus كذا. عندك beaucoup de mouvements. ايوا. يدوموندي الجهد، c'est ça. بارك الله فيك. بصح هذا هذه المرة اللي نحكوا عليه اللي هو ماشي ring، هذا عكس تاع ring، هذا شغل dual handle. dual. جوج حديدات خارجين منه يتكونيكتاو مع ال gimbal électroniquement باش زعما شغل تقدر تتحكم في الكاميرا وفي الاخر. عندك كاع les commandes. بارك الله فيك. هما جايين avantage تاعهم، دوك هو يقول لنا خاطر هو استعملهم بين زوج. bon، هنا c'est plus léger الاولى، نهضروا على البوا. صح. شحال زعما فرق بيناتهم؟ قولوا هو واحد كاين 400 غرام. شوف حديد. خفيفة بزاف، خفيفة، خفيفة. ما تبقاش les pieds، ال batterie الاخر، ال batterie intégrée هذه ياك. تزيد الاخر فيه batterie، تزيد له batterie تاع déjà وحده راه يشعل فيها 200 غرام هذه. صحيت. فهمتني؟ هنا non، tout est intégré. عندك deux bras هما مخدومين bien، ما نقولوش ماشي بلاستيك، مخدوم كلش حديد. L'avantage الاول في البوا، عندك القبضة تاع ال ring plus léger. راك فهمتني؟ القبضة تاع ال ring plus léger، mais reste que ما يرفدش كيما ال ring. مستحيل. هذا شفت قال لك يرفد 4 كيلو. 4 كيلو في الجهة، 4 كيلو entre 3 et demi حتى 4. واش تقدر تركب ال maximum فوق هاد زوج حدايد؟ هذه حديده تقدر دير Atomos exemple، un micro. screen. وما يجينيك شوية كي تبدا تخدم؟ لا، عندي الكابل يجي طويل و l'écran يجي هنا. تهبطوا. bien sûr تجي هنا، ما ديروش هنا. نديرو هنا. هي كاين بزاف هنا وين تفيسي، واحد، هنا جوج، وين ثلاثة، تفيسي. أربعة. عندك الراية وين تدخل شغل زعما. دير des vis، دير هذه الراية، دير فيها واش حبيت. وعندك ثاني هادو les bras يدخلوا. كي واحد نقولوا soi-disant la position ما ساعداتوش، نقولوا يكون le poids يدخل باش يخدم en plus، يدخل يديه. c'est ça، ça dépend la situation اللي تكون فيها. وهذه واش دير؟ ترفد un micro، un écran. كاين اللي حب دير كاميرا كبيرة يدير فيها V-mount. صح فؤاد، فرق كبير على بالك، خفيف بزاف. V-mount تقدر ديرها هنا. واحد داير كاميرا كبيرة يدير V-mount، يشد له V-mount. هكذا؟ ايه، V-mount صغيرة هذيك تجي normal. مليحة مليحة. نقولوا صحاب Blackmagic يدير طاك في الراية، يطبع une batterie هنا صغيرة ولا يديرها هنا لتحت. سينا باش نقول لكم هذا تاع ماركة SmallRig. SmallRig. SmallRig كاع. وشنو حاجة المليحه كانت من الفوق؟ يدور. تقدروا هاد ال arms هادو ما ديروهم بين زوج من الفوق، تولوا تخدموا low angle. وعندك la télécommande تنحها خاوتي. bon، la télécommande هذه l'utilisation تاعها ماشي غير soi-disant في هذا ال ring. exemple عندك واحد opérateur، un opérateur pointeur. ال pointeur راه. écran، كاين واحد des accessoires ديال تحط un écran، un follow focus، وراك من بعيد ديريجي الكاميرا تاعك فيها كاع، même les modes. عندك le rec، ديرو mode en veille، فيها كاع. قلت لي كانت كاين واحد العفسة على ال bras تاع ال Ronin RS. ايه، le deuxième هاوليك. على هذا ثاني حنا ال bras تاع ال RS ما عندناش هنايا، عندنا نقدروا نديروه le bras، نديروه هكا. شوفوا خاوتي، يجي le bras تمونطيه، ما كان لا تمونطيه، استنى، ويجي هكا le bras و la commande تجيك ليك هكذا وراك ديريجي وتولي تخدم بال تسمى هذه SmallRig télécommande هذه شغل تتمونطا مع هي ماهيش مديوره غير لهذا، خاطر كاين la version فيها deux bras هكا normal. واسمو عنده منها بير؟ واسمو في يوسف جودي واقيلا عنده واحد. عنده واحد deux. هذا l'accessoire ينباع وحده. هذا c'est un pack داروه جديد. même تحب تشريه la télécommande هذه تقدر تشريها وحدها. OK. وهذه تجي في هذاك تاع digital photo، هذاك ال ring. ايه، وهذه دوكا واش في ال digital photo واش زادت لنا، ولينا درناها من بعد نبعث لك la photo نصورها ونبعثها لك. ولات في ال côté comme bras، وعندي نحات لي هذيك ال manipulation اللي تاكل لي الوقت. ونعيا بها. خاطش علاه؟ le poids كي يكون ثقيل، شغل كي تكثر ال manipulation اللي تعيا. تعيا. alors automatiquement دوكا هذه ولات في ال côté، كي نرفد le ring هذاك ما نبقاش نحوس نحطها باش ندير هاك نعاود نرفد. صحيح. طاك direct، même كي نكون ماشي في l'axe تاعي نريڨليه بال télécommande، ما كان لا نعاود. خاطش على بكري واش كنت نحطو؟ نعاود نريڨلي منها زعما كي نحط le ring. مسمار. عباك واش ندير؟ آه، سمار. ابراهيم نعاود ندير هكا وهو هباك وهو راه غير هنا. راك شايفني؟ خاطش يدخل يطون boîte هذه ما كاش. صحيت. نعاود ندير ومن بعد ندير راك ونعاود نرفدو باش شغل يولي تحت مخبي هكايا. يولي même البلاصة اللي فيه ماشي كيما يقولوا accessible، ما تقدرش تلحق لها تعيا. بسرعه. تعيا، ومع اللي هو ثقيل هذيك هي. mais par contre دوكا non، le mouvement غير ترفد دير ال mouvement تاعك، عندك la télécommande، ال ring راك شاد منه ولا télécommande منه وراك. بصح في العموم، نهضروا في العموم، هذا تسمى سهل لك الخدمة بزاف على ال ring. oui. سهل لك الخدمة اولا في التحكم عن بعد wireless على ال gimbal والكاميرا، وسهل لك الخدمة من الجانب تاع الثقل. ثقل، surtout هو ال poids. Le poids surtout. بصح واش وزيد هادو الرايات يدخلوا تما اليدين يكونوا larges ولا شغل داخل. الاخر ما نقدرش ينقلبوا من الفوق. نقلب الكاميرا الاخر ما نقدرش نديرها. Le ring ما نقدرش ندورو. وهذا حتى دوكا قنعك فيما يخص التركاب تاع زيادة تاع accessoires. oui، إي طاح سوا سوا. تما الاخر تبيعو. بالك. او كاين ring للبيع. او كاين ring للبيع. حاجة المهمة كاع هي السومه. سومه غالي. ونويضر واحد 250. 250 à peu près، الى ماشي plus. ما يفوت 4 ملايين خو. غالي خالي خالي. لا لا، بصح كاينه la version بلا la télécommande. هذيك رخيصه. رخيصه، حنا نهضروا على la façon. صح، اسمح لي، شوف انا نقول غالي، سمحوا لي، قلت غالي خاطر انا مانيش نشوف روحي نستعمل عفسه. يا ابراهيم، هي اللي زادت في السومه، c'est bien هذا l'émetteur ولا c'est quelque chose électronique. خاطر المرة اللي فاتت هاد هضرنا مع زكريا وقالنا هاد ال tool ما يساعدنيش كاع، ما عندي ما ندير به هكا. بصح هو ما يخممش كيما فؤاد مثلا، وبين زوج ماشي حاب يقول بين واحد فيهم غلط وواحد لا. لا لا، كل واحد كيف la méthode de travail. هو ماذا به شغل يبدا يتحكم عن بعد منا بهذا ال télécommande. ال télécommande. إيه، هذا ال accessoire يوفرها له ويعطي لك القبضة هذيك اللي هو حايبها هو. هو. كي انا لاح هضرت مع زكي شغل قال لي انا ال gimbal لازم نشد هكذا. هو في مخو لازم ال gimbal هكذا. قلع هكذاك. اي والله. وهي normalement. علاش قلت لكم ماذا بيا نعرف رايكم باش نشوف شحال كاين الناس شغل يساعدهم عفسه كيما هذه. oui، شحال الناس. شوف، هي شوف كل واحد كيف يخدم براهيم. انا لقيت راحتي بزوج يدين. بارك كاين عفسه هضرنا عليها من قبيلة، هنا ما كاش wireless follow focus، مصباح تهضر لي على قلت لك. par rapport التيلتا واش تشوف انت بلي هذه حاجة تهم بزاف. اللي ما عندوش l'auto-focus ياهو. لا لا، بصح هذا اسمح لي. اسمح لي، انا follow focus تاع الرونين ما خدمش كاع. لا لا، اسمح لي، بصح نهضروا l'utilité. لا لا، تبعني تبعني، بصح انت راك في السوني، نهضروا l'utilité. هذا هذاك il va être utilisé ثاني حاجة واحدة اخرى. هذا c'est un accessoire à part باش نتفاهموا. هذا يجي فيه moniteur خو و opérateur يخدم به. تخدم به واش؟ شفت لي هذاك stabilisateur تاع الطوموبيل، تولي diriger le Ronin منا ودير le point منا، وكاين un écran هنايا. صح، مليح. يا خو. مليح. وكان هذا. طيب تقدر ديرها ب l'application. شوف شوف. ابراهيم، تقدر ديرها ب l'application شغل. اسمعني اسمعني، هما راهم دايرين place وما داروش، شوف خو. هي علاش حكيت لي مقبيلات شغل زعما هذه صح تاع كاينه، كاين تكون كاينه. بالك الموديل اللي موراه هنايا وجدوا البلاصة تاع خاطر علاش c'est logique، شوف ها، خاطر كان تشوف تاع الوسمو، كان تشوف تاع التيلتا هنا دايرينه. شفت. هنا دايرينه. تسمى ال RS 3 ما فيهاش. ما درنا والو، ما درنا والو. ما نويتش حتى زعما. ما خدمتليش عليه كاع انا كي شفتو ما différence بينه وبين هذا 600. لا لا، نعطيك سؤال شباب، لو كان اول مرة حتشري gimbal خلينا تشري دير مباشرة ثلاثه. اي ça dépend le prix تاع 6 ملايين. علاش ماشي خير تجيب ال RS؟ علاش ما تجيبش RS 2 وتجيب عفسه هكذا؟ واش حنقول لك؟ اذا تحقها ماشي لازم. تجيب لك بزاف des trucs. جيب لك lens شابه. جيب لك filtre ND. ND شباب. جيب لك light شباب صغير 60 oui. خلصنا الحوت. هذيك لا. هذاك هو. الاكل الاكل. حان وقت الاكل. لا لا، عجبتني هذه، بصح صح شغل السومه ماشي رخيصة بزاف. هذا شوف كان يقول لك en euros واحد 130 130. لازم comparaison بين شي باش تشوف شكون. بصح اسمح لي، هذا il est moins cher que تاع تيلتا، نتفاهموا دوكا. نتفاهموا le montant اللي داروا، le prix اللي دار. digital photo. يا pas photo يا. هي شو لو كان زعما دير الترتيب، تيلتا هي الاولى. عندها واحد ال finition شغل قوه. لا ما يا خو. بصح ماشي بعيد بين هادو. بصح تيلتا شغل تقعد. ما صح، ما فهمتنيش. supérieure، mais حنا تيلتا par contre، شوف شوف، لا لا، تيلتا باك وشن هي وفاش هي. ما صح، فيه finition شابه. لا لا، شباب هذا small rig. تيلتا فاش مليح هذاك، ils sont optimisés par rapport les menus وصوالح، تلقاه بيه في تخدم به. شغل مانيش عارف، كي تشوف تاع تيلتا يجيب لك ربي هذا المنيو شغل هكا كيما ايه bien sûr. interface كيف كيف. قريب كيف كيف. ناص. فهمنا؟ او عندك ال ring؟ او عندي في الدار ماشي. او في الدار. خلاص خليه لين نقلبوها. يجي هو يجيب ال RS تاعو. خلاص. ونديروا shot list هكذا parallaxe نخلطوها. surtout les shots صعاب. صعاب. شوفوا لنا برك. هذيك لا لا، هو ال parallaxe اللي تاعي ويكون optique. est-ce que هذا تعيا به اكثر من الاخر ولا الاخر فاهم، ولا هذا يجيك صعيب على الاخر. ونخدموا بالسوني تاعو خاطر فيها autofocus شباب باش ما نعياش هكذا. مليح. السلام عليكم. هاي خلصنا الحوت يا ولا احمر يا. بصح هذه عياتني ها. كي تنسى تديفيسي بزاف يخرج ال ressort. انت كي هضر لك. هيا ندير ال grip هذا ما كان والو، اسمح لي انا نروح.